3 كيلو سكر. ايرس في اليوم واعي كتير مأخر، الي شي جمعة عم بوعى كتير منيح على الساعة 9، هلا الساعة 12. بس يلا رواق، امبارح كان عيدي وكذا. هلا بدنا نروح انا وخيي نعمل grocery shopping. هالمشكلة لحمة سلفي. هيك إذا بطلبها من هيدا بيعمل لي ها؟ Guard my bag, okay? Run. لحمة سلفي. Oats، جاب oats. بدك ميدو؟ ليك قد عم بيبيعوها؟ That's حسبها على 50,000، 150,000، ليك قد عم بيبيعوها هن. هي علقانين فيها يعني، هاي ال pack تبعها. بس صراحة this is fucking stupid يعني. I can buy myself flower. Bro كل شو عم طلع cellular ي تعمل vlog، بس شو بدي اعمل vlog؟ خلص نعيم وقت نخلص بحكيكم. وين الاوري؟ خصوص الغلا. Jesus Christ. This stupid big tower. Alright. These are cheap ass, مش cheap ass, like ما بعرف من. ليك المي مي يعني كل اوري شو عادتنا. Hey bitch. Dirty llama. هذا بشيل الشوب. بطاريتين جاب كول كبار 400,000. نعيم. هالقد صار غالي يا اخي، كتير كتير صار في غلا. صباحو قول صباح ال vlog. كثير عم تاخذ وقت هيدا. جيو. كثير سكر عمول معروف، 3 كيلو سكر بالنسكة. كم ملعقة سكر؟ شي 4. عجل؟ لا 3، 3 كبار. ايه يعني انت قلت لي كثير سكر. ايه. صار لي تقريبا 4 سنين ماني لاعب two hands، يعني تخيل انه من بعد 4 سنين هيك فجأة. بيقول لي خبرني كان انا ال psychologue تبعه مفكر two hands انه هو صار دبرس، انه ما عم بيعرف يدق بيانو بالايدتين. خيي انا مش psychologue ك خيي، ايه ولا بيك. شباب اجوا وعونا بس تيسجلوا. ليكو شيلوا المنيكة، اذا عرفتوهم من تيك توك حطوا بال comments. صباحو زيزو، كيفك؟ اهلا. ليك حزار شو 14% من ال audience تبعي من United States و United Kingdom. انا مش انت من وين ال audience تبعك؟ انا؟ انا عندي واحد من نقاش، واحد من نقاش، واحد من دبي، ايه. 10 من عوكر، هو عيلته لباندرو كله. انتوا بالبيت لحالكم 6، كيف قلت واحد بالنقاش؟ خلص شو بدك، ما اهلي ما بيشجعوني انا. هيدا تذكروه، تذكروه لجيو، هلا عنده 3127 follow. انا هلا مسقع، ما عندي شيء مسقع. فمن هلا لسنة شوفوا وين بيوصل. انسى انسى هلا بتشوف. لقطنا امبارح رفقاتك بال ABC عم بدخنوا. الزلمة عمره 12، شفته اطلعت فيه قلت له عمرك 12، قال لي ايه بعرف. والله هو حامل سيجارة. عمره 12، عمره 12. يا مش انت؟ لا لا مش انا، مش انا. فهموا فهموا. انت بدك تفهمه، انت رفيقه مش انا. انت بدك تقول له. قد ايه كان عمرك كنت تدخن؟ بلشت 13. انت مبلش شوي بكير bro، vape ودخان وسجاير. ليك بتعرف شو حلو؟ انه عم صور vlog وامك هلا حتشوفك عم تدخن. لا بربك لا. بس حنزلها. Hi guys. بيمزح بيمزح خيي. لا بلا منك والله بلا. بحياتك عم يمزح، عم يمزح معك، شو هيك بلشت بكي. بقي ايه بس ايه ما خرجت صراحة. مين يا رافائيل؟ بس ده زيزو. هو انا. يا الله، ست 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 ست. انه هو عم يعمل لي ال brother يعني. اوف ليك. شو هيدا هالأصبع هيدا؟ ليك زيزو، انت بتحس حالك اوقات مضغوط؟ What? Everybody loves the way you do the things you do يا زيزو. انا ليك لحضر بضطر bro تاني مرة. يو يا حمار شو عم تحكي؟ عم يخنق. عندك I could forgive and forget. ايه ما عملها كلها، بدك اعملها كلها؟ لا ايه؟ مش كل الغنية ده ال part اللي انت عم تقول لي عنه. bro من هون لهون بس. You two timing cheap lying wannabe. Come to your head. Hey, oh, red. Gone to your head. Hey, to your head. هيدا هي ولا one take خلصت. هيدا هي كلها عملتها كلها one take. Hallelujah. What is that? ليك بسيب نطيت اخو المليوك. Oh my god! What is that? bro عم بتسيب النوت عم ترفعها. ايه ايه بس ليك شفنا ال auto tune مزبوط. انت كنت عم تغني مع ال auto tune تبعي اللي حطيت لك اياه او بلا؟ كنت حسه خرا ولا منيح؟ انت شو حاسس؟ ليك انه ما بعرف انه خرا يعني. اسمع تبع ال auto tune كثير قصدي ولا عم تسمع؟ لا، لا. ايه لا هيدا ال auto tune مزبوط. And it goes like this, the fourth, the fifth, the أكيد مش minor هيدا هو. fall, the major lift, ايه the baffled king can fourth, the fifth, the minor fall and the major lift. then hallelujah, hallelujah, hallelujah. One eternity later. Hallelujah. لاعب وحياة امي لاعب. كثير حبيت انه عم بيشجعوني انه ايه وايس ويلا، بدهم هيك يقولوا شو هالحمار، ايه صوتك بقرف. اول مرة على فكرة برجع بحضر هال footage، هون عم بيشجعوني هون. بطرس بانرو انت حبيز، يلا انفخوا. عم يغني عوارف على شيكي، عرفت كيف؟ It was like this, the fourth, the fifth, the minor. Hallelujah. Yeah. Deep lying wannabe, you're a fool. If you thought that I just let this go, I see red, red, oh red. Come to your head, hey, to your head. Wow! كثير قوي. Bro بعد في اثنين. سمعنا الثاني. لاعب. بس ما في بقى علي الصوت لانه مزبوط. ايه هون على الفقشه شخت. ايه ايه. It was just like a movie. It was just like a song when we were young. شباب لايكو راين شو لاقى بسيارته. iPod شو ها؟ نانو. حط اغاني فيه. يلا بس ليدور. وردر. لا دغري. دلوعة ليلو. حطها حطها حطها. ما في videos. Yo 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 yo. إيه. ما يقوم يعمل لك فيروس. هذا راين دومينوز. هذا الي دومينوز. خيي. مزعجة. طب يلا bye. There is desire, there is gonna be a flame. Where there is a flame, someone's bound to get burned. Just because it burns doesn't mean you're gonna die. You've gotta get up and try. الحال الحال الحال. بدنا ندوق اكلات. رح اعمل بيض هيك على الخفيف، رح اعمل هيك كام roll سوشي على رواق. حاليا الساعة قد ايه الساعة؟ 18 يا الله، الساعة 3 وهلا نازع عن سهرة شانفيل. مش محل جوي؟ ايه ايه لا لا بلا بلا اكيد اكيد في مشكلة اكيد. لا تاكسيات تاكسيات ما في حدا. بعرف انه ال vlog خلص هيك كثير فجأة random. شو بدنا نعمل؟ نسيت اعمل ال outro يعني. فيلا ان شاء الله تكونوا حبيتوا ال vlog، ما تنسوا تعملوا like و subscribe و share ويلا ايه يلا بشوفكم جمعة الجاي. Say that I'm good enough, got my third. Think about shit that I shouldn't know. So I tell him it's يا ويلي خسر راين. انا كنت غني، كان عندي اسم كمان. وينك حبيبي؟ bro منك فهمان شو صار. في واحد امن bro سكران، okay، ونزل نزل عليه للناولني بالفرد، قال لانه وحياة امي bro. رايحين على فوريوم مع ماثي. بس اذا صار مشكل دقولي بيجي. معه الاغاني bro. اذا بعدكم عم تحضروا comment بالراب.